الأحزان هي الجندي الأول اللي بيحررنا من التقديس الزائد للأشخاص والأشياء. من أهم لحظات الحرية التحرر من تقديس الحياة. إحنا أمة بتحب الحياة لكنها توقن أن كل من عليها فان. أحد مشايخنا مر بضائقة فسألته اتعلمت إيه يا مولانا؟ قال لي اتعلمت إن مفيش حاجة باقية. وعلى فكرة ده درس غالي جدا، لأن التشبث الشديد بتفاصيل الدنيا هو أحد أسرار الاضطراب. كل ما تقتني حاجة فرحة عارمة، وكل ما تفقد أي شيء حسرة شديدة. ليه كده؟ ليه الواحد يبقى زي الطفل اللي حتة الحلوى تفرحه قوي قوي، ولو انتزعت منه يبكي بحرقة؟ دي طفولة فقدة للنضج. أجمل شيء إن أفراحك تكون كبيرة لكنها ناضجة. إحنا في الدنيا مش في الجنة. وأحزانك برضو تبقى ناضجة. كله بيعدي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم في قناتي، وأنا اسمي عزة. شرفتوني ونورتوني. عايزاكم تشوفوا معايا الفيديو إن شاء الله تحبوني، واللي يحبني إن شاء الله يشترك في القناة على طول. وعايزاكي تحطي لايك، وعايزة كومنت قمر تقيمي لي الفيديو بتاعي هل عجبك ولا لأ. تمام؟ صباح الورد، صباح الفل، صباح الياسمين، صباح النشاط عليكي وعلى كل حبايبك. هبدأ معاكم فيديو النهارده. محتاجه ان انا اظبط شويه حاجات كده هعملها. بصوا يا بنات، مبدئيا دي تنظيفات رمضان انا عاملاها بقالي فتره، الفيديوهات مصورها بقالي فتره، بس للامانه ما كنتش عامله عليها فويس اوفر. مفيش غير المقدمه دي اللي كنت مسجلاها فعلا بصوتي، ولسه بعمل لها فويس اوفر دلوقتي. ليه؟ هقول لكم. بقالي كتير ما نزلتش فيديوهات. كنت حامل وكان الحمل صعب شويه. صورت الفيديوهات دي امتى؟ صورتها الايام اللي فاتت. بدأت في الشهر التاسع. انا حاليا الحمد لله يعني ولدت على خير الحمد لله، الف حمد وشكر. فطبعا حبيت ان انا اخلص كل الحاجات دي قبل ما ادخل في الفترة بتاعت الولادة، عشان كان هيبقى صعب عليا جدا، عشان عارفة ان انا هولد وبعدها بايام بسيطة هيكون رمضان. للأسف اتأخرت في نزولها، بس قدر الله ما شاء فعل. عايزة تشجيع الفيديوهات والله العظيم حماسية، وفعلا خدت مني مجهود، وبالإضافة كمان ان انا كنت حامل في الشهر التاسع. بس والله ربنا بيقدر يا بنات. لما بتكونوا ناويين على حاجة خير، ربنا بيقويكم وبيعينكم ان انتوا تخلصوها. انجزت كل حاجة. الفيديوهات دي حبيت ان انا انزلها تشجيع لأي مامي. انا مامي وكنت حامل الاتنين في نفس مامي الطفلين، وكنت حامل الحمل الثالث يا بنات. فانا عايزاها لاي واحده بنوته حامل جديد، او حتى مامي وحامل للمره الثانيه او الثالثه ايا كان. عايزاكي تشجعي، ما تستنيش حد يعمل لك حاجه، ربنا بيقوي. استعيني بالله وان شاء الله كل حاجه هتقدري تعمليها. هتحسي الموضوع صعب عليكي، بس لا، رتبي امورك ورتبي نظامك، هتلاقي كل حاجه تمشي معاكي تمام. انا بدات تنظيفاتي، قلت هبدا بالمطبخ، لاني بالنسبه لي كنت حاسه ان هو اتقل حاجه بنات. في حاجات كتير، دواليب هتتفضى وتتنضف وتترتب من اول وجديد. في حاجات كتير، غسيل السيراميك وكل حاجه في المطبخ. فعليا كل حاجه بنات. انا يمكن ما صورتش معاكم كل حاجه، بس انا ما سبتش فتفوته كده غير غسلتها وظبطتها وخليت كل حاجه بتبرق. ليه؟ عشان الفيديو اللي بعدها عملت شويه تجديدات في المطبخ، كان نفسي اعملها بقالي كتير، فقلت ان انا لازم اخلص التنظيفات دي الاول عشان اعمل. فقلت ان انا لازم اخلص كل حاجه بنات في التنظيفات قبل ما ابدا التجديدات، عشان تبقى التجديدات على النظافه. في اليوم ده جات لي اختي عشان تساعدني في الفيديو اللي بعده. تمام؟ هي عملت معايا شويه حاجات في الفيديو ده، بس بصراحه هي ساعدتني اكتر في التجديدات. تمام؟ خلصت طبعا التلاجة اساسي يا بنات. لازم ان انا كنت منضفاها من فتره مش بعيده، بس بصراحه قلت بجملة بقى، هو تنظيفات عميقة ورمضان وكل سنة وانتوا طيبين بقى يا بنات. قلت لا، هي كمان لازم التلاجة تاخد تنظيفة عميقة كده حلوة،
والبوتاجاز. وبصوا ما تسيبوش حاجه، يعني حتى فرن البوتاجاز يا بنات، الشفاط طبعا من الحاجات الاساسيه جدا. اتشجعي لو انت مكسله، اي نعم رمضان خلاص باقي عليه كام يوم، بس والله العظيم قومي، ممكن في يوم تنجزي حاجات كتيره جدا. رتبي افكارك وشوفي هتبداي ايه بالبيت ولا هتبداي بالمطبخ الاول. شوفي الاتقل ليكي خلصيه الاول. وطبعا الشطورات اللي خلصوا برافو عليهم، عشان اقول لكم ان انا خلصت التنظيفات والكلام ده كله قبل الولاده. بس باقي معايا لسه زينة رمضان يا بنات، نفسي اعلقها. انا عندي طقوس تعليق زينة رمضان دي اساسية، ما احسش ان انا انجزت ولا كده غير لما اعملها. اجواء الزينة حتى ولادي اقول لكم والله العظيم مستنيينها بفارغ الصبر، وانا كمان مستنياها. الحمد لله الحمد لله، ربنا يديم علينا نعمة الصحة والستر وراحة البال يا رب. بصوا اي نعم الفترة اللي انا فيها مش احسن حاجة، لسه والدة بقالي ايام بسيطة. انتوا عارفين الفترة دي برضو بتبقى صعبة جدا، والبيبي بيبقى لسه ومرحلة السفرة والحاجات دي، بس الحمد لله ربنا بيعين. وعندي باور، حاسة ان انا عندي باور ان شاء الله ان انا ابدأ تاني. كل ما اقول ان انا هستمر تيجي حاجة توقفني شوية، بس قدر الله ما شاء فعل. الحمد لله على كل حال. ما توقفوش نفسكم، حاولوا ابدأوا اعملوا كل حاجة. اللي ما خلصش يخلص، معاكي وقت لسه تلحقي تخلصي. كل سنة وانتوا طيبين، داخلين على احلى ايام. خلصي المعمعة بتاعت التنظيفات والتوضيبات دي كلها، عشان لما تدخلي رمضان تدخلي وانتي رايقة، ويبقى عندك وقت بقى ان انتي تقرأي قرآن وتصلي صلاة التراويح وكده، وحاجات جميلة جدا. بصوا منظر التلاجة بتبرق يا بنات، بتبرق شكلها يجنن. وبرضه خدتها من بره. هنا بصراحة كان اللي عملتها لي من بره اختي، ربنا يديها الصحة يا رب. لقيتني خلصتها كلها من جوه، راحت قالت لي خلاص انا هظبطها لك من بره. وانا بدأت بقى ان انا افك الازاز بتاع البوتاجاز يا بنات، ده شيء اساسي ما اقولكمش، بيفرق جدا. بعد كده بتبقي بصي لو عايزة تبصي على حاجة وانتي في الفرن، هي وفي الفرن يعني، بتبقى بالنسبة لك انتي شايفة كأنك قاعدة جوه الفرن من كتر ما الازاز نضيف والدنيا تمام. فانا بفكه من غير ولا مذيب دهون ولا اي اختراعات كتير ولا الكلام ده. بصوا بغسله بسلكة عادي لو في حاجة مع بريل، ولو عايزة مثلا تحطي شوية خل ولا حاجة، بس انا حتى ما كنتش حاطة خل، هو بريل بس. ومسكت السلكة وبصوا غسلت بقى، والفرن من جوه ظبطتها بجد. خليت البوتاجاز ده يعني اقول لكم بيبرق بطريقة تجنن. يوم كان متعب بس انجزت فيه كتير. وبصوا هرجع اركبه بنفس الطريقة تاني. الناس اللي بتستصعب الموضوع والله سهل جدا، مرة في مرة. اول مرة هتحس الموضوع صعب، بس بعد كده هتلاقي الدنيا سهلة. انا بنزل الشفاط وبغسله وبفك البوتاجاز، بغير شمعات الفلتر. كل دي حاجات يا بنات والله ما كناش بنعرف نعملها، بس مرة في مرة بتلاقي نفسك اتعودتي وبقى الموضوع بالنسبة لك امر سهل جدا، اسهل مما تتخيلي. تمام، مع التكرار بس والاستمرار عليه. تمام، وهتلاقي كل حاجة. ما تعطليش نفسك بقى، لا انا هستنى لما جوزي يعمله، ماشي، الا لو كان ضرورة ان انتي مش قادرة او كده، ماشي، ليكي ظروفك. انما لو قادرة اعملي.